السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من قناة عالم ندى غوز. اليوم ان شاء الله كما وعدتكم في الفيديو اللي سبق انني غادي نحضر معكم العجينة المورقة او لا باط فيوتي. هاد لاباط فيوتي فهي راه ساهله جدا، المكونات ديالها بسيطه، ما كتحتاجش شي مقادير كثيره والنتيجه ديالها كتكون رائعه. راكم شفتوا معايا لي شوصون اللي حضرت بها، كتعطينا واحد التوراق رائع وبدون مجهود ولا عناء. فلهاد العجينه المورقه ان شاء الله غادي نحتاجو عندنا هنايا نص كيلو ديال الدقيق راني مغربلاه، عندنا مليحه، عندنا معلقه ديال الخل، وهنايا بالنسبه للماء راه عندي تقريبا 30 سنتيلتر. هي عاده كتهز لي 30 سنتيلتر ولكن على حسب النوعيه ديال الدقيق. انا غادي نعجنها معكم وغادي نشوف شحال هزات لي بالضبط ونرد عليكم. وعندنا 250 غرام اللي هي ربعه ديال الزبده راني دايرها في الثلاجه باش ما تطلقليش، نبغيها ونجبدها. ماشي بالضروره تكون مارغرين خاصه بالتوراق اللي كتكون مكتوبه في لومبالاج خاصه بالتوراق، لا، اي مارغرين ممكن تستعملوها فهي كتعطي نتيجه رائعه. وانتم غتشوفوا معايا ان شاء الله. نبداو على بركه الله. نبداو كنخلطوا شويه الدقيق مع الملح وداك المعلقه الكبيره ديال الخل، وكنزيدوا الماء. فهنايا الماء هنا دابا الحال شويه بارد، انا استعملته غير من الصنبور ولا من الروبيني. الا كان شويه الحال سخون ديك الساعه كيمكن لكم تستعملوه في الثلاجه، حيت العجينه المورقه كتبغي الماء يكون بارد شويه. كنجمعو غير هكا، نبداو كنجمعو الدقيق ديالنا، كنزيدو غير بشويه بشويه باش الماء ما كيغلبناش. انا استعملت هاد البول شويه صغير، كان عليا نستعمل شي واحد كبير شويه، ماشي مشكل. كنبداو كنجمعو غير هكا، كنزيدو شويه بشويه الماء. فهي ما كتحتاج لا دليك لا والو، فقط غير كنجمعوها. كنتمنى تجربوا هذا العجين المورق، جربوا بها هكا لي شوصون اللي قدمت معكم او لا شي مورقات اخرى. فهي بسيطه جدا كيف ما شفتوا، المقادير ديالها بسيطه، ما فيها لا خميره لا والو لا زيت لا، النتيجه ديالها كتكون رائعه. كنستمروا هكا، كنزيدوا الماء شويه بشويه باش ما تجيناش العجينه جاريه، ما خاصهاش تكون جاريه وفي نفس الوقت ما تكونش قاصحه بزاف. المهم غير اون فوا تجمع صافي نحبسو. فهنايا راه بدات كتجمع معايا كيف ما شفتوا. دابا خاص واحد شويه مازال. كنظن هذا هو الجهد. انا غنزلها هنا في سطح العمل باش نتحكم فيها اكثر. صافي، وكنبقى كنجمعها غير هكا بيديا. ما خاصناش ندلكوها، فقط نجمعوها باش الطحين ما يطلقش داك الجلوتين ديالو وتولي العجينه مطاطيه. فقط كنجمعوها غير هكا.
فهنايا 30 سنتيلتر ديال الماء كيف ما قلت لكم. تقريبا بقات لي تقريبا ما كاملش 5 سنتيلتر، يعني تقريبا 30 سنتيلتر الماء اللي كتهز. عاده هادشي اللي كتهز لي، وكيبقى داكشي على حسب نوعيه ديال الدقيق. كنبقاو كنجبدو بها الطريق غير بالكف يدينا بلا ما كندلكوها باش ما يتقلاش الدقيق داك الجلوتين ديالو. دونك هكا الا كان عندنا شويه ديال الوقت ندخلوها غير دابا واحد 5 دقائق شد راسها. سينو غير هكا انا ما غندخلها لا الثلاجه لا والو. شوفوا معايا نطلقها مباشره. دونك كنشدو الولو ديالنا، نحاولوا نطلقوها بشكل مستطيل. نرشو الدقيق مره هكا باش العجينه ديالنا ما تلصقناش في سطح العمل. هاد لاباط فويتي وكيف جميع لي باط فويتي الميزه ديالو انك كي كتوجديها على قبل وكديريها في الكونجيلاتور كتقطعيها هكا لي مورسو على حسب الحاجه، على حسب اللي غادي تحتاجي كل مره، وديريها في المجمد. الوقت اللي بغيتيها كتجبدي الكميه اللي غادي تكفيك، اللي غادي توجدي ديك الساعه. الشيء الاخر كيبقى راه كيتسمى مده طويله، هي الميزه ديالها. دوك لي شوصون اللي سميت معكم في الفيديو الاول نسيت ما ذكرت لكمش. انا كان لا هما لي فولوفون لا جميع انواع من المراقات كنعمرهم هكا فاش كيكون عندي الوقت. كنصايب لاباط فيتي كنعمرهم وكنستفهم في واحد البلاطو هكا نفرشلو هكا السلوفان، كنستفهم هكا وكندخلهم للمجمد غير كيشدوا شويه راسهم صافي. كنجمعهم في واحد اون بواط هرميتيك ولا في شي في البابي ديال السلوفان ديال الكونجيلاتور صافي. كنكونجيليهم وهما معمرين يعني بشويه ديالهم. فاش كيجي هكا شي واحد على غفله ولا غير كنحتاجهم كيجيو ساهلين وكيعطيونا نتيجه احسن ملي كتعمريهم وطيبيهم ديك الساعه. صافي كتعمر كتخرجيهم كتخليهم غير شويه غير الحيد منهم داك الفائض ديال الثلج فيهم ديال البروده. كدهنيهم بالبيض وترشيهم باش ما بغيتي وتدخليهم للفران. كتجي النتيجه ديالهم رائعه. دونك دابا صافي طلقنا لاباط ديالنا. الزبده شويه غادي ناخذ الزبده غادي نديرها شويه في الدقيق باش ما تلصقليش ونبقى كنحك هكا فوق العجينه ديالنا. فهاد الطريقه الزبده محكوكه كتجي ساهله انها غير كتخدم. فاش كنطلقوها بالمدلك فهي راه غير كتندمج مع العجينه وكتعطينا داك التوراق غير كتسلق لنا بسهوله، سورتو الا كانت بارده بزاف. دونك كنبقاو كنحكو هكا الكميه ديال الزبده اللي عندنا.
كنحطوها على العجينه، مره كنعاودو نغطسوها في الدقيق باش ما تسقناش. هي من الاحسن تكون بارده بزاف. هنا نص كيلو ديال الدقيق، عملنا معاه 250 غرام ديال الزبده. كما ذكرت ماشي زبده خاصه بالتوريق، غير مارغرين عاديه، اي نوع ديال المارغرين. دونك انا ملي نكمل عاد غنطلقها على الوجه كامل ديال البطاط. فهي الصراحه هكا ملي كتحك كتجي الكميه ديال الزبده كثيره. كيفاش كتحك في الحكاكه غليظه شويه، ما كتعطيناش، ما كتبانش الكميه ديالها هكا كثيره كيف ما هكا، حيت دابا الحكاكه رقيقه، داكشي باش بان زعما الكميه ديال الزبده كبيره. طيب صافي بحال هكا كندير يدي شويه في الطحين، كنبقى كنفرق هكا، كنفرقها على سطح العجين. نحاولوا ما نوصلوهاش للحافه ديال العجين الحواف باش ما تخرجناش من العجين. ندير الاصابع، الرؤوس ديال الاصابع ديالي هكا في الدقيق ونطلقها. طلقات لي يدي في الدقيق، ماشي مشكل. دونك كنشوفوا البلاصه اللي فيها الزبده كثيره ونقصوا منها ونديروا في البلايص الاخرين. كاع العموم ملي غادي ندويو لاطاط فهي غادي تسرح لنا الزبده مع العجين وغتدخل فيها، ماشي مشكل. دونك هنايا صايب هادشي. خاص شويه هنايا يتمر، نقصو من هنايا نزيدو هنايا شويه. انا غسلت يديا ونعاود نرجعكم. الوغ هنايا عندنا جوج ديال الطرق، سواء كنلويوها هكا بحال انغولو، كنلويوها كنمشيو كنلويوها حتى للخر العجين، اولا كنطويوها هكا. اللي بغينا جوج بيهم كيعطيو نفس النتيجه، بجوج طرق كيعطيو نفس النتيجه. الطريقه اللي بغيناها نستعملوها. نمشيو حنا غادي كنلويو هكا، نحاولوا ان الزبده ما تخرجناش في الجوانب هكذا.
نشوفوها شويه هكذا وهكذا. نرشو شويه ديال الدقيق. صافي كنضربوها هكا شويه باش كتسهل العمليه ديال تسليح العجين. وكنبداو نطلقو مرة مرة. نرشو شويه ديال الدقيق. هي راه ما كتعجبنيش في الخدمه، كتسلق بكل سهوله. شوف غادي هكا صافي. وكنديروا لها مغسل. نجيبو هذا لهنا ونعاود نطلق. كنرشو شويه ديال الدقيق وكنعاودو نطلقوها. هنايا هي الجهه اللي مطويه، الجهه اللي مطويه هي اللي غطينا هكا لتحت. كنطلق هكا كنبقى غادا معاكم. هكا طول اكثر من العرض. هاد الجوانب واخا ما مقادينش ماشي مشكل. صافي وكنعاود نطويها. صافي وهكا كتكون لاباط فيتو ديالنا راها واجده. انا نجيب معاها نقطع معكم باش تشوفوا معايا. بسم الله. نقطع هكا غير مرصوبات صغار بحسب الحاجه. بسم الله. هانتوما كتشوفوا معايا الطرق، ما عرفتش واش واضح لكم ولا لا. ها كتجي كل مرقه، كنتمنى يكون واضح لكم. ها شوفوا الطرق، شوفوا داك الفويطاج كي داير. الفرة كلها كتجي مورقه. هانتوما شفتوا معايا.
وبهذا نكون وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تجربوا الوصفه ديال اليوم لانها فعلا زوينه، كتعطي واحد النتيجه رائعه. واللي جربتها فيكم تخلي لي كومونتير. وكنتمنى اللي عجباتو لا فيديو يتابونا في لاشين ديالي اللي مازال ما تابوناش، ويدير لي لايك باش تشجعوني نزيد لقدام ان شاء الله. شكرا.